لا شغل لا عمل، هذا ابن وياي باب الشرطة جاي ادور شغل. يعني شاب بجيبه 1000 دينار 2000 دينار. وعندي من الدولة 50,000 ما ألزم عربانة كفيلك الله. حياكم الله مشاهدينا الكرام وحلقة جديدة من برنامج صوتك وطن، هذا البرنامج الذي يعنى بتسليط الضوء على معاناة وهموم المواطنين ونقلها إلى الجهات المعنية. طبعا أعزائي المشاهدين احنا اليوم متواجدين في منطقة الوشاش وتحديدا في سوق مفتن، راح نتجول في أروقة السوق ونستمع إلى معاناة المواطنين وأيضا العاملين داخل هذا السوق. السلام عليكم. وعليكم قواك السلام. الله عمي. اهلا وسهلا. شلونك؟ والله الحمد لله. عساك بخير. الله يسلمك. ربي يحفظكم ان شاء الله. نشرف في قناه هنا بغداد. ربي يا يحفظكم. مرحبا. انتم الشرف. الله يسلمك. عمو اليوم احنا جينا في منطقه الوشاش حتى نسلط الضوء على معاناتكم. نعم. نسمع منكم معاناتكم، مطالبكم، شنو ناقصكم اليوم؟ بالنسبه احنا كمتقاعدين يعني أي. المتقاعدين اجتنا نسبه 100,000. 100,000 قليله بصراحه. ليش قليله؟ قليله ما تكفي. هسه تفوت للمنطقه مالتك ليش الوشاش اللي هنا. اهلا يابا. ما تكفي كلمه. نعم. ايش قد راتبك عمو؟ انا راتبي تقريبا 800 750. نعم. اي. خدمتك ايش قد؟ خدمتي 46 سنه. اي خدمتي بالخطوط الجويه العراقيه، موظف الخطوط الجويه العراقيه. نعم. طلعت خدمتي 46 سنه تقريبا. عمو انت الله يزيدك ان شاء الله نعمه، اكو ناس بال 30 سنه نعم. رواتبهم ما نعم. تتجاوز 500. نعم احنا ضحينا. نعم. حياتنا ضحينا بالعسكريه قدمنا نعم. خدمه للوطن يعني. نعم. والحمد لله. بس قل لي اخذت قطعه ارض؟ لا والله يعني بالنسبه لي كل شيء من الدوله ما حصلت. ايش عجب؟ ما اعرف احنا موظف 40 سنه خدمه. نعم. بين العسكريه وبين من يعني ما عندك شبر بهذا الوطن مو؟ ما عندي. لا والله ما عندي. الحمد لله والشكر. على كل حال عايشين ومدبرين الحمد لله والشكر. الحمد لله والشكر. اما معاناتنا بالنسبه خدمات شلون هنا؟ خدمات هنا ما شاء الله يعني المحليين منقصرين بصراحه. نعم. ومتابعين وقاعد يشتغلون محمروا. نعم. ما شاء الله. اكو تبليط؟ كلهم مقرنص ما شاء الله. نعم. يشتغلون شويه هنا بالافرع وبعدين يدخلون للسوق اللي هنا ما شاء الله بنصر عندهم مجال ويكملون. والكهرباء عمو والمجاري شلون هنا؟ المي؟ ما شاء الله يعني يعني الكهرباء هسه صار لها شهر ابد بدون مستقره بدون انقطاع. نعم. خاصه المحافظه امرت اصحاب المولدات بوضع عداد. لحد الان احنا ما لامسين هذا الشيء. هسه هم جمعوا من كل مواطن 8 10 بيهم. نعم. واكو ناس ما عندها، واهل المولدات بعض الاحيان يساعدون اللي ما عنده. عمي خلف الله عليهم. الحمد لله. الانسانيه حلوه اليوم. الله يسلمك ويخليك. يعطيك الصحه والعافيه. انا اشكرك. اشكرك استاذ. حياك الله. هنا بغداد. اشكرك. ممنون استاذ. حياك الله. ربي يحفظكم ان شاء الله. الله يديمهم يعني بدايه خير ان شاء الله. السلام عليكم. قواك الله. شلون اخويا؟ شو اخبارك؟ الحمد لله. عساك بخير؟ خير ان شاء الله. ربي يحفظك ان شاء الله. شلون الاسعار اليوم؟ لا زين الحمد لله. نعم شوي اوقف لنا هنا هذا مصدر زحمه ثواني. ما احب اصور إيه يعني شوية المشكله. ثواني. اليوم الفواكه شلون اسعارها؟ مثلا عندك الموز. والله الموز هو بالعلوه غالي بفلوس اذا نبيعه ب 1000 ونص. زين والرمان؟ 1000 وربع علي. هذا مصري؟ مصري هذا. زين. وبقيه ما عندك يمكن طماطم؟ موجود. هذه عفوا طماطم بش كيلو؟ طماطم ب 750. نعم والخيار؟ الخيار ب 1000. نعم. ولكن انه بصراحه في الايام السابقه كان الخيار على 750. اي صحيح. 500 ايضا. اي صحيح. ايش عجب بدا يغلى؟ هذا السوق حسب السوق. نعم هم عراقي؟ عراقي. نعم. يكثر المستورد. نعم. يرخص الزرع، ما يكثر المستورد ما عندنا زراعه. نعم. طيب اليوم الحركه بصوره عامه في هذا السوق شلون تشوفوها اليوم؟ والله هو هاي الحركه دا اشوف. نعم انا بصراحه اول مره ادخل بهذا السوق، أيه. فدا اشوف حركه ضعيفه، هو هذا المعتادين عليه انتم لو؟ اي هو هذا سوقنا. لو كان في السابق كان حركه قويه وهسه قلت. طبعا كان سوق الوشاش كلش قوي. نعم. بس هسه تغير كلش تغير. نعم. والخدمات اليوم في منطقه الوشاش؟ زين بس شي ناقصكم؟ لا الحمد لله. خدمات؟ الحمد لله. الواقع الصحي والتعليمي هنا شلونه؟ لا زين الحمد لله. ما ناقصكم شيء؟ لا الحمد لله. يعطيكم الصحه والعافيه ان شاء الله. ربي يرزقك ان شاء الله. حياك الله. خلي ايضا نتجه يعني على زميلي العزيز الى القصه حتى نعرف اليوم اسعار اللحوم. طبعا دي شو ما شاء الله. السلام عليكم. السلام عليكم. قواك الله عمي. شلونك؟ السلام عليكم. الله يسلمك حبيبي. شو اخباركم؟ شلونك؟ ربي يحفظكم ان شاء الله. الله يحفظك. اليوم بيش كيلو اللحم؟
20 والله. الغنم ايه 20. شوي نقدم لنا عفوا. يعني ايش حجب شو اللحم ما دا ينزل عمو. والله ما أعرف. اغلب المواد تنزل بس اللحم ما دا ينزل. اي ب 20. اللحم الغنم ب 20 والعجل 18. 18 والاقبال عليه شلونه؟ شنو؟ الاقبال قليل الاقبال اليوم يعني اكو ناس قليل يشترون لحم لا يشترون العالم. مثل قبل كثره لو قلت. لا نفس الشيء. نعم يعطيك الصحه والعافيه ان شاء الله. حبيبي. حياك الله حياك الله. يعني سعر كيلو اللحم بدايه على 20 هذا اللحم الغنم، اما باللحم بالنسبه للحم بعجل ب 18 يعني نوعا ما زال اسعار اللحوم مرتفعه. السلام عليكم. قواك الله. شلونك؟ شو اخبارك؟ الحمد لله. بس يوم كيلو والله نبيع ب5 ونص ب6. 5 ونص ب6. والاقبال عليه شلونه؟ والله الحمد لله ماشي. الحمد لله. الدجاج بيش؟ الدجاج اكو ب7 واكو ب7 ونص واكو ب8. بس همنا ما زال سعره مرتفع. لا عادي. ها والله الحركه بالسوق زينه لو اكو ركود قليله؟ لا الحمد لله وشكر ماشي. بس انا اشوف اليوم حركه قليله. بعد حسب الوضع مالتنا. نعم. والله. والخدمات اليوم هنا بهاي المنطقه شلون الخدمات؟ لا الحمد لله وشكر امان والحمد لله وشكر. نعم. الحمد لله. ماكو شيء ناقصكم؟ لا ما في اشكال. نعم حياك الله حياك الله. يعني ولو احنا تنقعنا مي بس في سبيل ان احنا اليوم نعرف اسعار الاسماك، يعني نوعا ما لحد الان الدجاج سعره مرتفع نوعا ما واللحوم كذلك. بعض اسعار الفواكه والخضروات نوعا ما اكو انخفاض، طبعا الاسعار تتفاوت ما بين منطقه واخرى ما بين سوق واخر. طبعا احنا دائما نطالب بتوحيد الاسعار وتكثيف الجهود من قبل الجهات المعنيه. السلام عليكم. قواك الله. شلونك؟ شو اخبارك؟ بعد قلب ربي الله يحفظكم ان شاء الله. شلون وضعكم؟ والله الحمد لله. الحمد لله شكرا. ليش تبيعون الخبز؟ 5000. 5000. اي. شو البعض يبيعها 6000 7000؟ لا هنا بغداد هي الماشيه 5000. نعم. لان الطحين غالي، ايجارات غاليه، عمال. نعم. اي ف 5000 هم يلا صرف 5000 وهم يعني بس يومة عمال طلعت. انا ذاك اليوم كنت في سوق في العلاوي منطقه العلاوي والخباز قال لي يبيع 6000 لو 7000. صح اكو 6000 خبز صغيره يعني هسه خبز كبيره 5000. اي. نعم. نعم. اكو خبزه صغيره يسووها يبيعون 6000، احنا وزتنا كبيره نبيع 5000. الحمد لله شكرا. يعني اليوم ليش تشترون الطحين؟ والله ب 37 36. اي لان هذا الطحين الوجبه ما يشتغل، الاسمر لا ما يشتغل، احنا نشتغل صفر. اي نعم. ما يشتغل طحين الحصه هذا مال. هسه الناس عندهم اقبال اكثر على الخبز لو على الصمون. باوعه يعني اكو قسم يعني بالليل شويه حركه الخبز تصير. نعم. مرات لا الظهر حركه الخبز والاكثر شيء صمون. نعم. بس اكثر شيء اغلبيه صمون يعني. نعم. أي. معتادين على الصمون. اي لا اكثر شيء الصبح صمون وبالليل والظهر نعم. خبز. خاصة بالغداء لازم خبز. اي لا بالغداء اكيد خبز. اي لا هو خبز. وبالليل والصبح لا على الصمون. نعم. أي. اليوم معاناتكم انتم كاهالي منطقة الوشاش شنو هي معاناتكم اليوم؟ والله معاناتنا الشوارع تعبانه شوي، انا مو منا احنا من حلو جايين نشتغل. حبيبي ربي يحفظك. الشوارع تعبانه، هاي سقايف ماكو. نعم. بس تعرف انت اكثر الاسواق يسووها سقيفه، يسوون الشوارع، احسها شوي السوق تعبان. نعم. يعني راد سقيفه ترتيب. نعم. والخدمات بالمنطقة شلونها؟ والله خدمات يعني شوي اكو تحسن شوية؟ لا اكو تحسن ان شاء الله. نعم. لا تحسن هسه شوي جاي يتطور شوي احسن. الحمد لله. لا الحمد لله. اليوم الشباب همنا بعدهم مهمشين لو دي نصفوهم. والله اكو شباب هسه حاليا مهمشين هواي. نعم. اي. بس انا هسه مثلا هسه جاي تعيينات وهاي من الشاب من تعيين وراتب يجي. نعم. يضمن مستقبله. يضمن مستقبله. نعم. هسه من يجي راتب لا ما يحتاج. هسه هاي مظاهرات، ليش نطلع مظاهرات ونمشي؟ نعم. تطالبون بالحقوق. اي طالب الحقوق، من يجيك راتب ما تطلع بعد، ما طالع يجيك راتب وفلوس تجيك. نعم. ما تطلع انت. هسه مو من المنطق الكل يتعين، صح لو لا؟ صحيح. ترهل. صح لو لا؟ المفروض ان يتجهون البعض من عندهم او الاغلب يتجه الى القطاع الخاص. صحيح. المفروض اليوم الحكومه تنشط القطاع الخاص وتدعم القطاع الخاص. اي لا المفروض. تفعل الضمان الاجتماعي. صحيح. لا هسه رواتب، هسه الرواتب هسه احنا رعايه مقدم عليها، صار 3 اشهر مقدم عليها 4 اشهر 5 اشهر. متزوج؟ انا متزوج الحمد لله. بس راتب ماكو. هسه واحد مثلا لو طلع لك باحث؟ لا والله ماكو، حتى اسم ما طلع. لا هو لازم يطلع لك باحث. ماكو هو ما طلع الباحث. عجل. ماكو ما طلع. ليش ما راجعت القسم؟ راجعت والله بس ماكو ما ايش قالوا له؟ قال له ماكو اسمك ما جاي.
زين قدم مقابله للوزير، هو كل يوم احد يقابل. وين حصل وزير؟ لا تحصل على منصه اور. تمام. تقدم مقابله للوزير ويعطوك موعد ويتصلون عليك. والله مليت يعني، رديت بكل طريقه احاول، انا قاعد ايجار. الله يساعدك. رديت بس يعني بكل طريقه احاول. لا قدم وان شاء الله يقابلك الوزير. ان شاء الله غيك الله من قناتكم يسمعنا الوزير ان شاء الله. صحه والعافيه ان شاء الله. بعد قبل غالي مشكور، اهلا وسهلا عيوني مشكورين. حياك الله. طبعا بصراحه كثير من المواطنين يقول لك احنا اليوم ما نعرف شلون نقابل الوزير. طبعا احنا قبل ايام كادر برنامج صوت الوطن كان متواجد مع وزير العمل والشؤون الاجتماعيه سيد احمد الاسدي. مقابلته هو عبر الرابط، يعني تقدم من خلال الرابط عبر منصه اور، تقدم طلب مقابله وهم اكيد راح يتصلون عليك وحتى تقابل. طبعا كل يوم احد اكو مقابله لمعالي وزير العمل والشؤون الاجتماعيه. السلام عليكم. شلونك؟ شو اخبارك؟ الحمد لله. امورك؟ الحمد لله. شلون الشغل؟ الحمد لله. الحمد لله والشكر. طالب؟ لا. ليش؟ مبطل. ليش مبطل؟ احسن. يخرج لنا يدك شويه، ليش مبطل؟ احسن. ليش احسن؟ ماكو احسن من الدراسه اليوم. صح ولا لا؟ ايه. لا ليش بطلت؟ ما اقرا. ليش؟ تكره الدراسه؟ ايه. شنو السبب؟ هسه اخوتك هم يكرهون الدراسه؟ لا ما يكرهون. بس انت؟ ايه. ايش عجب؟ احسن. اليوم الحركه هنا شلون تشوفوها اليوم؟ والله تعبان. حركه تعبانه كلش؟ كلش. نعم. قبل ايش قد يعني صار لها ايش قد هاي الحركه ايش تعبانه؟ صار له هوايه. يعني شهر شهرين اكثر؟ فوق الشهرين. ايه. زين. والخدمات اليوم هنا بالوشاشه شلونها؟ خدمات زينه. خدمات زينه؟ ايه. كهرباء زينه؟ كهرباء زينه. والمي؟ كلها زين. كلها زين، يعني ماكو شيء ناقص؟ لا. بس مجرد حركه. ايه. حركه مال السوق ضعيفه. ايه. والاسعار مرتفعه باعتبار انت تشتغل هنا بالعنوان؟ نص ونص. او بالمخدر؟ يوم مرتفعه ويوم نازله. اليوم شلونها؟ مرتفعه لو؟ لا شويه نازله اليوم. شويه نازله. ايه. الحمد لله شكر. الحمد لله شكر. يعطيك الصحه والعافيه ان شاء الله الله. يهديك. حياك الله حياك الله. السلام عليكم. قواك الله عمي. شلونك؟ شو اخباركم؟ الحمد لله. الله يحفظك. هذا ابنك الله يحفظه؟ لا انا عامل اشتغل عندهم. حياك الله. ربي يحفظكم الله ان شاء الله. يسلمك. الله يهديك. اليوم شلون الاسعار بدايته؟ والله ان شاء الله خير نقول. الحمد لله. اكو مواد مرتفعه من ناحيه الفواكه والخضروات؟ تقريبا فواكه مرتفعه قليله. مستورده؟ اي المستورده بس المحليه ما. نعم. اي. والحركه بالسوق شلون؟ والله حركه مو ذيك الحركه القويه. نعم. شنو السبب؟ الوضع تعبان كلش والظروف تعبانه كلش. نعم. اي عالم خايفه. خايفه من شنو؟ والله ما اعرف شنو خايفه، ما اعرف. ما تعرف من وراء الدولار؟ ما تعرف، هي مو شغله دولار او شغله هاي، هو مسواق هذا ما له شغله ولا بالدولار ولا بالهاي. نعم. اي بس هي العالم خطيه على عيشتها، هم عايشين على التقاعد. نعم. اكو بهم عايشين على خطيه. اكو موظفين. اكو موظفين رحم الله والديك، بين ما يستلم خطيه خاطر يتسوق. نعم. والحمد لله والشكر ماشي. الحمد لله والشكر. الحمد لله والشكر. عمو اليوم الخدمات في منطقه الوشاش شلون تشوفوها اليوم؟ بالمستوى المطلوب دون المستوى المطلوب؟ من دخلوا دول المرشحين نعم. قاموا يسوون خدمات بالوشاش، خدمات كل خدمات ماكو. نعم. صفر خدمات صفر. من قربت الانتخابات قاموا يشتغلون. قربت الانتخابات قاموا يشتغلون. ليش ما كانوا يشتغلون قبل الانتخابات؟ ما يشتغلون هسه من قربت الانتخابات قاموا يشتغلون. نعم. كل من عنده مرشح ويفتر وعلى العالم. نعم. بس شنو ماكو فايده. عمو المفروض ان احنا اليوم بلد غني، بلد نفطي. أي. المفروض ان الشوارع من احسن الشوارع عندنا. أي. صحيح. المستشفيات من احسن المستشفيات. صحيح. المدارس من احسن صحيح. المدارس. صحيح. ماكو لان احنا اليوم بلد مو فقير. لا بلد غني، ثاني نعم. دوله بالعالم. نعم. ورا السعوديه. نعم. بس ماكو فايده، ما تعرفهم كله بالجيب. والى متى؟ الى متى؟ بالجيب شو الساعه الحمد لله. اليوم الحكومه تكافح الفساد والفاسدين. ماكو شو تكافح واحد اثنين. نعم. لازم تكافحهم كلهم. نعم. ماكو مكافحه ماكو. نعم. اي ما هسه بالسحب. نعم. راس شهر قالوا يطي. نعم. مطي اخذ فلوس، قالوا له راس شهر تدفع اخذ فلوس. نعم. وخلوا عدادات؟ ماكو. ما خلوا هنا عدادات؟ ماكو ابد. شو عجب ما التزموا تعليمات المحافظه؟ ماكو التزام ماكو. اليوم المحافظه وجهت. هي وجهت بس ماكو التزام. بيش لمبير هنا؟ ب8. هذا الذهبي؟ ذهبي ب8، بس الكهرباء هسه صار لها 3 اشهر مستقره. نعم. مستقره. اي بس هاي الحمد لله والشكر. الله يكون بالعون. الله يعطيكم الصحه والعافيه ان شاء الله. الله يهديك. هلا بك يا هلا زارتنا.
السلام عليكم. قواك الله. شلونك؟ الحمد لله. اخبارك؟ الحمد لله. من يا دولة؟ بنغلاديش. بنغلاديش. نعم. حياك الله. نعم. صار لك قد هنا؟ 6 سنة. 6 سنوات. نعم. شوي تقدم لي هنا. نعم. شنو شغلك هنا؟ شغل مال يشتغل مال المولدات. بالمولدة. نعم. خليتوا عدادات لو لا؟ سددتني عدادات. خليتوا ايه عدادات. موجود. اسلمتوا من المواطنين لو بعد؟ بعد. بعد. تلتزمون تعليمات المحافظة؟ لا ما يقدر بعد وقت. نعم. زين. اليوم سعر الانبياء ايش قد عندكم؟ الذهبي، خط الذهبي ايش قد السعر؟ ممكن 4000 5000 هيك. هذا الذهبي؟ نعم. ذهبي ب 4000. الذهبي ب 4000. والله يا زين بلاش. الحمد لله زين. الحمد لله والشكر. الحمد لله. شنو عندكم معاناة انتم هنا؟ لا الحمد لله كله تمام كله زين. تمام؟ كله زين؟ زين الحمد لله. الصحة والعافية. بالعافية بالعافية. حياك الله. حياك الله. نعم. نعم حياك الله حياك الله. خلي ايضا يعني نتقدم للامام. السلام عليكم. قواك الله عمي. شلونك؟ شو اخبارك؟ يعطيك الصحة والعافية. شلون الاسعار اليوم؟ اشوفك هسه طالع من المحل. والله زينه. نعم. تناسبكم اليوم هذه الاسعار؟ اي عادي. لو اكو شويه ارتفاع. لا زين. الحمد لله وشكرا. عمو اليوم الخدمات في هذه المنطقه منطقه وشاشه شلون تشوفوها اليوم؟ اكو شيء ناقصكم اليوم؟ والله زين. نعم. المولده شلونها بدايته؟ لا زين الكهرباء كله زين. الحمد لله وشكرا. والمي؟ زين. والخدمات يعني مثلا التبليط المجاري؟ والله زين قاعد يشتغلون. يشتغلون؟ أي لان نعم. قربت الانتخابات شنو؟ أنا لا أشارك بالانتخابات. لا لأن قربت الانتخابات السنة العام قال من بدأت الانتخابات يعني حاليا المرشحين قاموا يفترون قاموا يشتغلون. والله بصراحة ما أعرف أنا بالضبط، أنا ما ألتقي من البيت للشغل ما أطلع. أنت بشارك بالانتخابات؟ لا. ليش؟ لأن نفسهم. نعم. أكو وجوه تغيرت عمو. نفسهم شلون اللاعب ما طوبه. نعم. مرة تلعبه جوتشي، مرة دفاع، مرة هجوم، هم نفسهم. نعم. نفسهم، مرة يصير هنا ومرة يصير هنا ومرة نفسهم. بس أكو وجوه جدد عمو اليوم. اكو شباب رشحوا. انت ايش عليك بالشباب؟ انت عليك بالقيادات هم نفسهم. نعم. نفسهم يعني انت مقاطع الانتخابات. اي هو القائد نفسه موجود. نعم. نفسهم. الله يكون بالعون. يلا. الله يكون بالعون. حياك الله عمو. حياك الله. الله يكون في عونهم. ولكن احنا اليوم ندعو المواطنين بالانتخابات، ندعوهم للادلاء باصواتهم، يعني اليوم هو الصوت امانه. عسى ولعل احنا اليوم نلاقي الشخص اللي يمثلنا. خلي ايضا نلتقي مع العام. السلام عليكم. الله يسعدك. اهلا ومرحبا. شلونك عمي؟ الحمد لله. شو اخبارك؟ الحمد لله. عساك بخير. ان شاء الله ربي يصيبكم يحفظكم الخير ان شاء الله. الله والديك. صار لك ايش قد تشتغل هنا؟ والله صار لي فتره هوايه 4 يعني. سنين تقريبا. قبلها؟ والله يعني قبلها يعني غير اشغال هم بس الان شويه شغل تعبان. بدي اشوف حركه بالسوق بصراحه ضعيفه. والله يعني مرات تصير العصر الحركه مرات. المغرب. اي تمام. نعم. اليوم معاناة اهالي هذه المنطقة، شنو هي معاناتكم؟ اليوم نحكي على الخدمات، الواقع الخدمي في هذه المنطقة شلون تشوفوا اليوم؟ جيد مو جيد؟ والله يعني سؤالي من ناحيه السوق انا اقدر اجاوبك. نعم، هسه من ناحية التبليط المجاري الكهرباء شلون تشوفوا؟ يعني شويه التبليط يعني بدأوا الافرع يعني بعض الافرع يعني بالوشاش بدأوا التبليط بس هاي يعني السوق مالنا حاليا يشوف هواي بحفريات يعني راد. اي والله يراد يحتاج لتبليط. اي والله يعني نشوف التعب يعني طسات والمي يعني نشوف حفريات هواي. هسه بالصيف هيك بالشتاء شلون؟ والله بعد شوف انت قدامك امامك والله. نعم. ونتمنى ان شاء الله يعني يرجع السوق يعني التبليط الصحيح الملائم له وان شاء الله خير. ان شاء الله. خير يصيبكم. الله يحفظكم ان شاء الله ويستر عليكم ان شاء الله. اشكرك. يعطيك الصحة والعافية. حياك الله. خلي ايضا يعني نتقدم للامام ونلتقي مع بقية المواطنين. طبعا احد العاملين صاحب العربانة يناشد بخصوص هذا السوق، يقول لك انه اليوم هذا الشارع بصراحة غير لائق بهذا السوق، يتمنى انه يتم تبليطه من قبل الجهات المعنية. السلام عليكم. قواك الله. شلونك؟ شلونك؟ يا هلا ومية. شخبارك؟ شلونك؟ عساك بخير. فوت تدول عمرك. شلون وضعك؟ والله لازم نفوت. تعال لنا شوي تقدم. يعزك الله. ربي يحفظكم ان شاء الله. شلون وضعكم؟ والله نعمة الحمد لله. ربي يحفظكم ان شاء الله. تدول قلبك. شو الطماطة هاي تعبانة على الف؟ حتى مو قوية بصراحة. الشعب تعبان. ايش بيه الشعب؟ يقول لي الشعب تعبان، لا تقول لي الدولة لأن الدولة ما عندها شيء. ايش بيه الشعب؟ طماطة احنا من احنا نصعدها واحنا ننزلها. نعم. هاي عراقية. عراقية. نعم. احنا نصعدها واحنا ننزلها. نعم. عرض وطلب.
الف رحمه على والديك، الدوله جاي يجيب لك اياها ببيش بربع دينار، احنا من يمنا ساعد الدولار ساعدوه وياه. ايش العلاقه بالدولار؟ منو كل شيء بالدولار حجي والله. منو عراقي هذا محلي هذا؟ منو يا عراقي؟ هذا محلي هذا. لا شلون يصير البوق علني حجي؟ نعم. البوق ترى مو بس من الدوله. نعم. لا مو انا ما انتقد لك الدوله ما بيها شيء. نعم. بس الانتقاد من الشعب. نعم. هذا واقع مو لولا. ولكن احنا ما نقول كل الشعب. لا. واليوم اذا انت تسكت وانا اسكت وهذا يسكت فاذا شنو؟ نعم. هاي احنا سكتنا عن الحق. نعم. مشينا بالباطل، مشينا وياهم، صح لو لا؟ نعم. هذا واقع. فهسه تعال شوف هسه هاي دولتك ميزانيتك وش قد والعالم كلها انت عايشه بخيرك، كل العالم. نعم. هذا واقع مالتك تبليط ماكو مجاري خف الله على وحده. نعم. انا انا قاطع كلامك بخير، يعني هسه التقيت ويا كثير من الاخوه قالوا اليوم الخدمات في منطقه الوشاش جيده لان قربت الانتخابات. بس انا اقول لك جاي اسولف لك هسه قربت الانتخابات كفي لك الله اعرف عالم حتى قامت تنطق خطوط ببلاش وكلها رصيد، وهاي قبل يومين هاي صارت السالفه. يشترون صوت المواطن. الف رحمه على والدك. فاذا اليوم صوت المواطن رخيص قاعد جاي اقول لك ينباع ب 25,000 لو ب 10,000. اي والله يبيعه ويروح. واليوم الصوت امانه. مو جاي اقول لك عقب رب العالمين يحاسبه. وانا جاي اقول لك الصوت كله من الشعب، الصوت مو من الدوله، الصوت احنا جاي يشترونه حجي بفلوسهم يشترون. يعني هسه نختصر الكلام، احنا اليوم الخدمات بصوره عامه في هذه المنطقه جيده. لا نعم الحمد لله والشكر. هسه جاي تشتغل، قلت لك هاي وحده جاي تشتغل هسه قالوا على اساس هذا الشارع اللي يتبلط هذا الشارع كله. نعم. الكهرباء والماء زين. والله هسه قامت تنقطع لان على مود ابو المولد يستفاد من الفليسات مالاته. نعم. فانقطع صار لها يومين. غير اسولف لك العدلاني. يقولون هنا الانبياء عندكم ب 4000 الذهبي ب 8000. ما ادري واحد قال لي هنا ب 15 وهذا الشهر اخذ على 8000 دينار. الذهبي ب 8. هسه هذا الشهر اخذه ب 8000 دينار. قطعوا الكهرباء على مود ابو المولد اليوم. خلوا عدادات؟ لا بعد. والمحافظه اليوم وجهت قالوا على اساس راح نخلي العدادات ولحد اليوم ما صار هذا الشيء. حجي من الاخير الله بالخير. اختم لك الحكي كله بوق بوق وما يسرب راسنا حد. الله يكون بالعون، الله يكون في عون المواطنين. ان شاء الله يوم الله يكون في عون المواطنين. خلي ايضا يعني نتقدم للامام ونستمع الى معاناه بقيه المواطنين. السلام عليكم. قواك الله عمي. شلونك؟ يا هلا بك. عساكم بخير. ان شاء الله. الله بارك الله بارك الله. يعني دائما اشوف قليل بصراحه، قليل اشوف رجال يسوقون، دائما النسوان نطل المسواق احنا. والله انا من زمان انا اسوق، يعني معتمد بهاي الشغله. من ايام شبابك؟ اي بالضبط. الحمد لله والشكر. اليوم شلون الاسعار؟ والله الاسعار تصعد بسبب الدولار، لانه اكثر المسواق هو مستورد. نعم. زين فيتاثر بالدولار. نعم. بس اليوم الطماطة عراقية، ليش بلت؟ ليش مو 500؟ شو كان قبل ب 500؟ مو هذا الفلاح اقول لك انا السماد دا اشتري بالدولار. نعم. زين النقل ليش عمو اليوم وزارة الزراعة وزارة المواد المائية ما تدعم عفوا الفلاح؟ بشكل ضعيف جدا. نعم. يعني بلد الزراعة اي اذا تقيسها على يعني ايام قبل. نعم. كان الدعم وحتى المادة اللي يعطوها مضبوطة. نعم. هسه لا تختلف. اكو سيطرة نوعية؟ ما اعتقد يعني. نعم. يعني يفعلوها هاي الشغله. عمو اليوم الخدمات في هذه المنطقه، منطقه الوشاش، شلون تشوفوها؟ والله هسه الخدمات نشوف يعني تقدم ملحوظ. الحمد لله. يعني الارصفه سووها، الشوارع بلطوها. نعم. بس بقاضي السوق يحتاج الى تبليط. اي هاي لازم اكو شوي تجاوزات، لازم يوخرون ويبلشون بها. زين، اليوم الواقع الصحي والتعليمي في المنطقه هاي شلون تشوفوه اليوم؟ الواقع الصحي والتعليمي، المدارس شلونها عندكم؟ والمستشفيات؟ والله المدارس هي يعني بشكل عام. نعم. الوضعيه مالتها تعبانه. نعم. زين. لانه الكادر بصراحه الكادر التدريسي قليل؟ لا مو قليل. تصحاد؟ ما يقومون بالواجب الصحيح. اذا تقيس على ايام قبل. نعم. الاستاذ كان عنده حصانه مثلا. زين هسه اي استاذ يحشي ويا تلميذ جيب عمامك. نعم. زين يتجاوز طالب ما حد يقدر يحاسبه. نعم. زين. يعني اليوم تقدر عفوا تقول ماكو احترام للمدرس؟ بالضبط. او المعلم؟ ماكو اي احترام للمدرس. الخلل من مين عمو؟ الدوله. الله يكون في العون. ان شاء الله. الله يحفظكم عمو. الله يحفظكم. حياك الله. الله يكون في عونهم. مثل ما شاهدتوا واستمعتوا، هذه اليوم هي ابرز معاناه المواطنين. خلي يعني على زميلي انه نتقدم ايضا للامام ونستمع الى بقيه معاناه المواطنين. السلام عليكم. السلام عليكم. قواك الله عمي. يا هلا. شلونك؟ يا هلا كثير الهلا. شلونكم عيوني؟ انا احب الشيار. انا مو شايف. حلوه. بعدني شباب يا معلم. احب الشباب لعل. هلا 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 هلا. ربي يحفظك. شلونكم عيوني؟ ربي يحفظكم. الله يخليكم. بشرني نزل اللحم. لا
والله يا خير من الله اللحم العالم ساكت يا شنو كذا ب 18 والله 20. ياكلون اللي ياكل الربيع اللي ياكل نص كيلو شويه اموره زينه. ايه اللي ياخذ مستورد المتقاع لا قليلين المستورد ما يحبوا بس المطاعم ياخذون زين. بس هم لا. ايش بيهم المتقاعدين؟ جتهم 100 قاموا يشترون اللحم بدل ما ياخذ نص ربع قام ياخذ ربع. يا الله حسدت المتقاعدين حسدتهم؟ لا مو انا وياهم. ربي يحفظكم ان شاء الله. الله يخليك. عمو اليوم الخدمات في الوشاش عفوا شلون تشوفوها اليوم؟ والله هي الخدمات انت شو بس هذا الشارع هذا السوق نعم يحتاج له تبليط. ما يبلطونه والله معقوله يعني هذا السوق ما يتبلط كله طسات ها. نعم يعني احنا بصراحه بالقوه نتمشى بهذا السوق. اي ما عكر كل شويه طسه كل شويه عكر. طسه. اي عكر وحفر. وهم ذولا كل واحد صب شويه الا مش اللي قدام. نعم هسه هذا بعد خرب السوق. خرب السوق يراد له. هذا اهم شيء هو بالوشاش اهم شيء السوق. نعم بس يبلطونه كل شيء مريض. زين عمو بقيت لزقه. لا زين خير من الله حاشا رزقك كلها مقر ناس صباحه ونظيفه ماكو شيء عندنا. الحمد لله. كان عندنا هذا الشارع وسووا مقر صار العريض مال الجامع. نعم اوكي الحمد لله اشكر. كهرباء المي زين. لا نعمه من الله. الواقع الصحي والتعليمي شلونه؟ الحمد لله. زين كله زين. لا زين ماكو شيء ناقصكم اليوم؟ لا ابد والله. معكم معاناه؟ خير من الله. الله يزيدكم ان شاء الله. فدوى لوجهك عمو. يعطيك الصحه والعافيه. حياك الله حياك الله. السلام عليكم. شلونك عمو؟ جاي تسولف شلونك؟ شلون استرجعني والله. حياك الله حياك الله ربي يحفظك. حياك الله. اللي ايضا نلتقي مع العام. السلام عليكم. قواك الله عمي. شلونك؟ الله يحفظك. خلينا شويه فدوى. خدمتك. شلون وضعكم؟ الحمد لله نعم. شلونكم ان شاء الله؟ شنو شغلك هنا؟ والله على والله سيارتك السيارة. الله يكون الله يحفظك. وجهك على الكاميرا. خدمتك. شلون الازدحامات؟ والله قوية كلش قوي. نعم. اي والله ازدحامات. بس ان شاء الله اكو مشاريع اليوم بناء مجسرات والجسور شويه تخف. ان شاء الله بخلي الحسين سهله على امه محمد. امين يا رب ان شاء الله. عمو الخدمات اليوم تشوفوها في هذه المنطقه وفي بقيه المناطق شلون تشوفوها؟ والله تعبانه. ماكو تحسن شويه؟ لا تعبانه كل الخدمات تعبانه. نعم. أيوه. اليوم العراق هو بلد نفطي، بلد غني، صح لو لا؟ والله المفروض ان احسن الشوارع عندنا، احسن المدارس، يعني احسن المستشفيات. يعني يجي واحد اتعس من واحد، واحد اتعس من واحد. نعم. بس حكي كل شوي. يعني ماكو واحد اليوم خدم المواطن؟ ماكو ابد ما حد يخدم المواطن. ليش؟ ماكو بس انا اقول لك سجلت انتخابات هسه راح يفترون. نعم. تخلص انتخابات بعد ما حد يشوفها. يغلق تليفونه. يغلق تليفونه رحم الله والديك. الله يحفظك. هنا العام مختصر بصراحه حسب ما يقولون اليوم بعض المواطنين اغلب اللي يرشحون بعد ما يفتر على المواطن. اليوم المواطن يكون عزيز قبل الانتخابات، يفتر عليهم يشوف ايش محتاج ما محتاج، يقدم لهم الخدمات والمساعدات، ولكن للاسف يتفاجئون بعد الانتخابات. اما المرشح اذا فاز يقفل تليفونه جهازه ويبدل مكانه ربما، وبعد ما يهتم للمواطن لحين ما يرشح مره اخرى للانتخابات. فاحنا اليوم نتمنى من المرشحين ان شاء الله اذا فازوا خلي يتعاونون مع الشعب العراقي ومع الناخبين اللي انتخبوهم اللي ادلوا باصواتهم له. اليوم هم سندك، لولاهم ما كان انت اليوم فزت واستلمت هذا المنصب. فنتمنى احنا اليوم من كافه المرشحين اليوم يهتمون الى المواطنين الى الناخبين. طبعا اعزائي المشاهدين راح نروح الى فاصل قصير ونرجع لكم فخليكم معنا. نعم اعزائي المشاهدين رجعنا وياكم بعد هذا الفاصل القصير. راح نكمل بالاستماع الى معاناه المواطنين وايضا العاملين داخل هذا السوق. السلام عليكم. عليكم السلام. قواك الله عمي. الله يسلمك. شلونكم؟ الحمد لله. عساكم بخير ان شاء الله. ربي يحفظكم ان شاء الله. بدايه دا اشوف حركه السوق ضعيفه، اليوم اكو ركود في هذا السوق. ايه شنو السبب اليوم؟ والله هو السبب سوق الدولار متذبذب. نعم. دولة تبيع بسعر وسوق بسعر. نعم. انا هسه رجال ابيع كعك. نعم. طحين مالي اليوم اشتريه بسعر، صعد الدولار اشتريه بغير سعر. من ترجي تحكي الدوله تقول لك احنا لا ما تقدر تصعد عمو اليوم. مو ما عندها على هذا العالم ما عندها قابليه. دوله تقول لك احنا نبيع على للمستورد ب 132. نعم. ليش بالسوق ب 164 165؟ نعم. وين اكو حل ناس الدولة؟ مضاربين.
والحكومه اعتقلت المضاربين. قد اعتقلت شو بعد الخبر السوق؟ الاخير يعني اعتقلت عدد من المضاربين. والله ما شفنا هذا الشيء احنا. نعم. ما شفنا هذا الشيء. حسب الاخبار احنا بدنا نسمع. نعم. تسمع بالاخبار، كل شيء تسمع بالاخبار. نعم. كل شيء تسمع بالاخبار. المصادر موثوقه. هسه يا اخي غير كنا احنا نلمس هذا الشيء، احنا ملامسين. غير احنا غير اللي بتماس اللي بتماس بالموضوع، غير نلمس هذا الشيء، ماكو هذا الشيء، ما تلمس. نعم. زين. اليوم الدولة المواطن تعطي وعود وكل الوعود مالتها شيء ينفذ شيء ما ينفذ. اليوم المواطن بصراحه اصبح عنده ملل بقضيه الدولار، يقول لك اذا حكيت او ما حكيت نفس الشيء. شو نفس الشيء؟ صحيح. صح لو لا؟ صحيح. صحيح. يعني اليوم ليش ماكو خطوات جاده لانهاء تلك المهزله؟ اكو خطوات بس المشكله مستفحله. نعم. المشكله مستفحله. متى تقدر يعني الدوله تسيطر عليها بصوره تامه يعني؟ نعم. تسيطر من مكان ينفتق من مكان، يسيطر على هذا الفتك. هاي كارثه. اي. زين واليوم الخدمات في منطقه الوشاش والله الخدمات جيده؟ مو جيده جدا. نعم. انت تشوفهم دا يشتغلون. لا بأس؟ يعني تقدر تقول لا بأس. نعم. لا بأس. انت تشوفهم دا يشتغلون بس احنا لحد الان مطر ما اجى. نعم. اي يبين بالمطر. خلي يجي المطر وذاك الوقت يبين كل شيء. اي خدمات. نعم. وهواي ناس تطالب بتبليط هسه، هواي التقت ويا عالم قالوا هذا السوق بصراحه تعبان كله حفر ونقر يحتاج الى تبليط. يقولون بالسرة هذا اخير شيء على اساس يطبون، بس هذاك الشارع كملوه. نعم. بعد شارع هذاك مقرنص؟ مقرنص. نعم. هاي لزقه تحكي بيها عموته. اي هم تقدر تعتبره تجاري هذا الشارع لانه نعم. ممتد مكمل للسوق يعني. نعم. مكمل هذا السوق وهذا مكمل الى للسوق. نعم. والواقع الخدمي والتعليمي ايضا شلون تشوفوا اليوم؟ التعليم موالي التعليم. اليوم اللي عنده 3 اطفال 4 اطفال بالمدارس شلون؟ يقعد له 2 ويدرس واحد. عاد من يكبر هذا يعيش هذول الاثنين، هيك لازم يصير، غيرها ماكو. هاي كارثه يا عمو. وبالنسبه لليوم الواقع الصحي شلون؟ جيد الواقع الصحي اليوم؟ والله الله يكفينا شر المستشفيات لانه تروح بس الباراسيتول بالمستشفى. عمو شو كلكم نفس الحكايه متفقين انتم الشعب العراقي بس باراسيتول؟ لان هو ده نصنعه احنا عندنا هنا ماكو غير شيء بس الباراسيتول ما شركه سامره بس هذا اللي نصنعه والدواء مال العيون مرهم مال العين. نعم. زين. ولكن احنا نشوف البعض يقول لك اكو بعض الادويه متوفره. نسال احنا اليوم مواطنين يقول لك حظوا بخت يقول لك اكو هوايه ادويه متوفره اليوم. وين بالمستشفى لو نعم. تروح تشتريها من برا؟ لا بالمستشفى يقولون. انا ما شفت هذا الشيء. نعم. ما شفت هذا الشيء. اخر مره رحت للمستشفى ما رايح صار تقريبا الشهر شهر ونص. ان شاء الله ما توصل للمستشفى. ان شاء الله. رحنا على مغص كلوي. نعم. زين. مغص كلوي. نعم. تحليل ماكو الماده مال شو اسمه التحليل لانه احنا رحنا كانت الدنيا صبح شويه من وقت. يعطيك الصحه والعافيه ان شاء الله. جميعا محمد. حياك الله حياك الله. خلينا يلا نشوف الاخ. السلام عليكم. شلونك؟ شو اخبارك؟ اهلا وسهلا بك. الله يسلمك احب الريحه مال بهارات. الله بيحفظكم ان شاء الله. الله يخليك ويسلمك. انتم دائما اتوقع تشتغلون بالدولار مو؟ اي. لا كله مستورد هذا؟ اغلبيته ربما يكون؟ طبعا. لو كله مستورد؟ لا اغلب. لا اغلب. اليوم الاسعار ارتفعت نوعا ما بسبب انه ارتفاع سعر صرف الدولار؟ طبعا انا اشتغل ما يعني هو صاحب المحل هو اللي يعني انت عامل هنا؟ اي يعني. نعم الله يكون بالعون. فطبعا نتاثر حتى احنا يعني. نعم. يعني حركه قلت. بشكل عام نتاثر يعني. نعم. عندكم ايجارات طبعا مولده طبعا. شلون يطلعون فلوس الايجار والمولده اذا حركه اليوم ضعيفه وانتم ربحكم تفاليس صح لو انا غلطان؟ والله شو تسوي؟ نعم. سمعت العم هنا يقول خريج كليه؟ اي خريج كليه هسه تخرجت. كليه شنو؟ بالتكنولوجيا تخرجت انا. نعم. علوم رياضيات انا. نعم. اي. ان شاء الله نأمل انه تلاقي لك فرصه عمل تليق بيك. ان شاء الله ان شاء الله. نعم ولكن انا يؤلمني اليوم من اشوف خريجين بعدهم شباب وبحيلهم يشتغلون غير شغل مو باختصاصهم اليوم. طبعا بس يعني الحمد لله الشغل هو مو عيب يعني. لا اكيد هاي مهنه الشرف هاي. طبعا. تمام احسن ما تمد ايدك او تتجه طبعا الى أكيد. طرق غير شرعيه. تمام بالضبط. ولكن احنا اليوم نتمنى من الحكومه انه تدعم الشباب تحتوي هاي الطاقات. طبعا. اليوم ليش في دول الخليج او في الدول العربيه او الدول الاجنبيه اليوم الخريج اول ما يتخرج مباشره ياخذ مكانه سواء بالقطاع الخاص او بالقطاع الحكومي ضمن اختصاصه. طبعا. شنو ناقصنا احنا اليوم؟ للاسف ماكو. يعني انت اليوم ايش يعني قد احنا خريجين هوايه وياي اصدقائي مهندسين وناس يعني عندهم معرفه بهوايه امور يعني حرامات تلقاهم يشتغلون شغل يعني شغل مو عيب. بس مو باختصاص. مو باختصاص. المن تعب المن درس. طبعا دائما هاي اسمع الحكايه مال انه يعني صار لنا ندرس 12 سنه ما ادري ايش قد وهاي بالاخير اروح اشتغل شغله مو من السالفه اصلا. الله يكون بالعون. طبعا. يعطيك الصحه والعافيه ان شاء الله. اشكرك يا اهلا وسهلا بك. حياك الله حياك الله.
احنا من هذا المكان ندعو الساده المسؤولين في الحكومه العراقيه انه يهتمون الى الطاقات الشبابيه، الى الخريجين، شريحه الخريجين اليوم بصراحه شريحه مهمشه في المجتمع، الله يكون في عون الخريجين. السلام عليكم. جواك الله عمي. حبيبي شلونك؟ شو اخباركم؟ الله يحفظك بخير. عساكم بخير. الله يحفظك. ربي يحفظكم ان شاء الله. الله يخليك يا حبيبي. جينا شويه في الوقت. العفو غاتي. اليوم شلون الاسعار؟ والله زينه ماشي الحمد لله. رخيصه شويه لو على مرتفعه؟ والله يوم زينه يوم صاعده يوم نازله حسب السوق يعني. نعم والله. الله يكون بالعون. الله يكون. سولف لي على الخدمات، شلونها اليوم الخدمات؟ بالوشاش تحديدا. والله الوشاش اكو تحسن، اكو تحسن مو زي قبل. لا اكو تحسن هوايه. احسن من قبل. لا هوايه احسن. الحمد لله. بس انا اشوف هذا السوق يحتاج له. يحتاج له بس ما شاء الله كله حفر. لا بس اللي قدام يعني ما شاء الله اكو تحسن. نعم. هواي تحسن. نعم. هم يجي سرعه ان شاء الله بقوه الله. نعم. زين بالنسبه للواقع الصحي والتعليمي. زين. والله التعليمي والصحي شبيه؟ تعبان. ليش تعبان؟ سولف لي على واحده. ماكو يعني طبعا وقتها متأذي يعني مدارس اثنين دوامه منتظم صباحي ومسائي. صباح ومسائي بعض المدارس والبعض ما مستلم كل الكتب. كتب ماكو. نعم. قرطاسيه ماكو ولا التعليم زين بس هي اكو نواقص يعني اكو نواقص. نعم. كتعليم زين موجود يعني المدرسين خلف الامر يباشرون ويداومون بس اكو نواقص يعني. نعم. والصحي شلونه؟ لا الحمد لله الصحه زين. نعم. خدمات شويه لا. اي لا بس يعني بالمستشفيات. لا زين الصحه زين. اكو خدمات اكو خاصه. ادويه متوفره؟ متوفره يعني متوع العياده موجوده. نعم. بعد اول حكي امان الله يعني. هو هذا اللي اريد اعمله. يعني طبعا لا اليوم ما اريد المواطن يعاني بصراحه. مو اقول لك انه اليوم انا اروح للمستشفى ما الاقي ادويه. لا او ماكو خدمات. ولا وقائع. نعم. احنا مرينا بظروف صعبه. نعم. فهاي هذه تدريجيا مو بيوم بس اكو ننتظر اكو تحسن. ما عندهم الحكومه ما عندها عصا سحريه تغير الغبار. طلع هذيك فاحنا نقول الحمد لله نتامل خير ان شاء الله والله يوفق الجميع ان شاء الله. خادم حياك الله. خلي ايضا انه نتقدم للامام وايضا نستمع الى معاناه اليوم المواطنين. احنا بصراحه ربما السلام عليكم عمو شوي اطلع عنا. حياك الله. خلي ايضا شوي نتقدم للامام ونستمع ايضا الى بقيه معاناه المواطنين. مثل ما تشاهدون هذه هي اسعار يعني البصل على 750 والبتيت على 750 هنا، الطماطه على 1000 والخيار على 1000. السلام عليكم. قواكم الله. شلونكم؟ شو اخباركم؟ انت قصاب لو الاخ هنا قصاب؟ انا قصاصي. ربي يحفظكم. بشوفكم شو ما شاء الله واقفين برا شغل ماكو. وين اي اللحم انتم مغليه هوايه. غير كيلو ساعات. بيش ب 20 الغنم؟ لا 22. لا والله الدجاج. اي والله 22. هنا ب 20. إيه اغلب الاسواق على 20. كل من يبيع 22. كل من على اللحم مالته. نعم. انت شنو اللحمه؟ يختلف يعني نجيبه. نعم. مال ديواني اكو مثلا مال موصل اشكال. نعم. شو اغلبيه اللي تبيع مال الجنوب على 20 كيلو والبعض على 18، شلون يصرف لهم؟ ما اعرف. بس انت فاجأتني بصراحه. إيه انا على بالي على 20 هم انا حالك حال البقيه شو انت مصعد. لا عندنا هاي محلاتنا احنا 5 كلها 22. نعم. متفقين شنو؟ لا هي محلاتنا غير محلاتنا. نعم. مو اللحم احنا نجيبه غير شيء. نعم. ايه. زين والحركه والاقبال؟ ماكو اي شيء. ماكو. اي يعني عندنا احنا مثلا معاملنا ياخذون. بس مو مثل قبل. ايش طبيعي مثل كان اللحم كيلو ب 10 اتذكر سابقا. صح. هسه وين؟ لا ماكو ب 10 22 هسه. لا سابقا انا احكي لك ب 10 سابقا قبل سنوات احكي لك. اي تقريبا من 2016 كان 16 لحد 18 احنا عندنا. نعم. اكو ب 10 اكو ب 12 اكو 13 اي. صح. وهذا النقص ليش؟ ولكن انه اليوم الخدمات شلون تشوفوها في منطقه الوشاش؟ والله بس وقت الانتخابات. ها. المواطن يصير مهم عند المرشح. اي يظل بس هو. ايه. ورا الانتخابات؟ لا ماكو. يهمل المواطن؟ ابد. خابر عليه ساعة اللي شنو الخطوة ولا يفتح. يغلق تليفونه يبدل مكانه ربما. تلقاهم يقدمون رعاية ويقدمون اشكال. نعم. كلها خدمات ويجون يبلطون وهذا المقرنص اللي خبلونا به. نعم. زين ليش ماكو هاي الخدمات يقدموها قبل الانتخابات؟ ماكو. ليش من تقرب الانتخابات يقدمون خدمات للمواطنين؟ ليش يعني اليوم المواطن لا ما ينقطع. اليوم المواطن ما يستحق يعيش بمكان نظيف، شوارع نظيفة، مستشفيات نظيفة، مدارس نظيفة. اليوم المواطن ما يستحق واحنا في بلد مليء بالخيرات. شنو الفائدة وش الخيرات مالنا؟ بس الحكومة. نعم. والشعب على شنو؟ هيك مقمع بس حروب دز بيهم. نعم. هاي السلسة تعيينات من صارت مثلا يريد ياخذون محرقة هاي يودوهم. فتحوا تعيينات وفتحوا الناس كلها عاطلة باطلة لا شغل ولا عمل. البطالة منتشرة. منتشرة اي.
نعم. هسه انا اشوف اغلب الخريجين هنا يشتغلون عماله. ماكو، هسه هذا خريج هندسه. نعم. هم تكنولوجيا. الثاني ابن خالي مهندس مدني. ما شاء الله كلهم قاعدين. كلها سوا. انا ثاني متوسط عالم العالم. زين انت حاويهم محتويهم. اي. الله يكون بالعون. يعني يقول لك مع قرب الانتخابات، انتخابات مجالس المحافظات، انه الحركه العمل داخل المنطقه من ناحيه الخدمات، تقديم الخدمات جيده ليخلون المقرنص بالازقه، ولكن انه اليوم اغلب العاملين واغلب المواطنين يطالبون بتبليط هذا السوق مثل ما تشاهدون. يعني يا ريت زميلي المصور يصور لي هذا السوق. يعني الصوره هي كفيله بالتعبير. يعني اليوم المواطن بأمس الحاجه الى الخدمات، فنتمنى احنا اليوم من الجهات المعنيه من فريق الجهد الخدمي والهندسي ايضا انه يزور هذه المنطقه ويطلع على الواقع الخدمي مثل ما تشاهدون. هذا السوق يعني بأمس الحاجه الى اكساء هذا السوق. يعني ما شاء الله كله حفر، كله طسات. يعني احنا ما صار لنا ساعه وتعبنا لان كل شويه فايتين بطسه، كل شويه عاثرين بصراحه. فاليوم المواطن العراقي يستاهل انه تقدم له افضل الخدمات بدون اي مطالبه، ما يحتاج اليوم المواطن يطالب. السلام عليكم. قواك الله عمي. شلونك؟ الله يسلمك. عمك عمو يسلمك. شلونك؟ شو وضعكم؟ والله الحمد لله، بس ان هالمنطقه شويه لها خدمات عمو شويه. نعم. تعرف هذا الشارع، تعرف هذا الشارع صار له بال 47 سنه. نعم. يعني حتى خدمات ما بخدمات، شوف كلها طسات هسه هواي قالوا اليوم هذا السوق يحتاج له تبليط. والله تبليط ضروري يا عمي. تدري ليش؟ محتاج خدمات، منطقه محتاج خدمات. نعم. ما بيها خدمات. اول يرادنا خدمات، اول هذا تبليط رادنا. يعني شغلات وايد تقصير مقصرين الدوله من ناحيه المنطقه. نعم. نعم. ولكن اليوم مع قرب الانتخابات مجالس المحافظات يقول لك البعض قام يشتغل. والله عمو يشتغلون بس قليل، ما جينا هنا خدمات، عندنا خدمات يعني ضروريه هنا بالمنطقه، منطقه محتاجه خدمات عمو. نعم. اي. والواقع الصحي شلون عمو؟ والله مو ذاك ذاك يعني زين، يعني وسط. والتعليمي؟ والتعليم نفس الشيء. لا تنسوه؟ والله نفس الشيء عمو. نعم. ولا متى اليوم عمو اليوم المواطن يبقى يعاني. إيه. اليوم المفروض الخدمات تقدم بدون ما يطالب اليوم المواطن، صح ولا لا؟ هسه في بقيه الدول هم يطلع المواطن يتظاهر يطالب خدمات، لو يطلع يطالب في امور هي من حقه اليوم. عمو احنا بلد خير، المفروض هاي كل الخدمات هاي ضروريه ضروريه، المفروض ضروريه. نعم. بس هي الدوله مقصره بهذا الاتجاه عمو. نعم. يعني هسه الحكومه شويه تشتغل. والله تشتغل بس قليل، مو ذاك الشغل يعني ذاك اللي يعني زين. نعم. الشغل هي بس شيء قليل يعني. يعني المفروض هي خدمات ضروريه للمواطن هي. نعم. هي الصحه التربيه كلها ضروريه عمو. نعم. يغاتي. الله يكون بالعون. الله يحفظك عمي، الله يديك غاتي. السلام عليكم. قواك الله عمي. شلونك؟ حياكم الله. حياك. شلون وضعكم؟ عرفنا ابو المحابس. حبيبي شلونكم؟ شلونك عمو؟ شلون المحابس؟ والله المحابس على كل شيء بوقته حلو، هو برمضان حلو. بس برمضان. الا نكهه خاصه. جاي يلعبون. الا نكهه خاصه برمضان عمو. طبعا. نعم. كل شيء بوقته حلو. ربي يحفظك ان شاء الله. عمو اليوم احنا جينا نسلط الضوء على معاناتكم كاهالي منطقه الوشاش من ناحيه الخدمات. بدايه احنا نبديها بالخدمات، الخدمات اليوم بالمستوى المطلوب لو دون المستوى المطلوب. والله يعني زين هسه الايام دي يشتغلون. كانوا بصراحه انا دا الاحظ بعض الشوارع الرئيسيه بلطوها قبل فتره. نعم. وقبل محرم قبل يعني نهايه عاشور هم يشتغلون. يعني مو قبل لا تقرب الانتخابات لما يشتغلون. اي بالضبط بالضبط. نعم. اليوم شنو ناقصكم هنا بالمنطقه؟ والله بس تبقى مال يفترون على بعض الاحيان تكرم الزباله تبقى. الحاويات تقصد؟ الحاويات. اكو مكان اشتكوا من عنده ذاك اليوم حتى دكاتره بمستشفى الكرخ قالوا ايش عجب اكو مقالع. انا بصراحه ما شايفه يم المدارس هيك او وين؟ قريب المدارس يعني على شطيط. نعم. اي خلي شوي عمونا. يعني اليوم اكو مقالع هنا قريب على الوشاش؟ قريبه وهاي تنقل امراض. طبعا عمو. وتعرف مسلطنه بالفعل. نعم. واذا شعلوا يعني مثلا بعض الاحيان يشتعل حرقوها تصير نعم. دخانه وتاثر على المنطقه بعض البيوت اللي قريبه يعني. نعم. بصراحه. زين والواقع الصحي والتعليمي اليوم شلونه؟ والله الصحي زين. نعم الحمد لله. وسط فوق الوسط. نعم. والتربيه يعني تعرفوها انتم بعد
عندك اولاد بالمدارس؟ اي عندي الحمد لله، واحد رابع عجبي من عندكم هنا نظام صباحي ومسائي؟ بلي صباحي ومسائي. نعم. واكو بعض الاحيان مدارس يصلحونه ويعمرون بها، ينقلوهم فتره زمنيه على نعم احد المدارس القريبه. نعم. ومن تنتهي المده مال البناء يرجعون مكانهم. زين عمو اولادك استلموا كتب؟ والله هم استلموا كتب بس القرطاسيه كلها على حسابنا بصراحه، يعني الدفاتر المساحه المطاطه المسطره ما شابه ذلك كلها غاليه. حتى يعني نوبات ملازم عندي وحده بالخامس علمي، يعني ملازم نشتريها. شو عمو عجب اليوم بعض الطلبه يتجهون للخصوصي، ليش؟ يعني هاي جلاله عن ضعف التدريس. يعني اليوم التدريسي ما يقومون بواجبه باكمل صوره؟ هو يعطي المحاضره، تبقى متابعه الطالب اذا كان ذكي. بعض الطلاب ينتبه للدرس وحتى ما يراجع يحفظ. نعم. وتبقى الطالب يم اهله ابوه وامه اذا كانوا حريصين عليهم. اي اذا متابعه مستمره بس الدروس الخصوصيه بصراحه يعني مثلا تحفز الطالب مثلا بالانجليزي هو ضعيف. نعم. باقي الدروس كل زين، فيحاولون النتيجه مالته او الدرجات يصعدوها. نعم. على مود يتطور ويتثقف. نعم. يعطيك الصحه والعافيه ان شاء الله عمو. انا اشكركم. شكرا. حياك الله. تحيات محمد الشويري. حياك الله استاذ محمد، حياك الله. يعني مثل ما شاهدتوا واستمعتوا، هذه اليوم ابرز معاناه اهالي منطقه الوشاش والعاملين في هذا السوق. ابرز معاناتهم هو اليوم يطالبون بتبليط هذا السوق، اكساء هذا السوق. يعني مثل ما تشاهدون نرجع ونكرر انه اليوم هي الصوره كفيله بالتعبير، وكان رايهم حول اليوم الواقع الصحي والتعليمي نوعا ما اكو قبول اليوم، ولكن احنا نطمح للافضل. اليوم العراقي نرجع ونأكد احنا اليوم الشعب العراقي يستحق الافضل والافضل. كوننا احنا اليوم نعيش في بلد مليء بالخيرات، من المفترض تكون شوارع ممتازه، من الخدمات الجيده لازم اليوم تقدم للمواطن، مو اليوم نلاقي هيك السوق وهيك شارع حفر وقسات ومعاناه. يعني نتمنى احنا اليوم من الحكومه انه تهتم الى المواطنين وتهتم الى المناشدات التي طرحت في هذا البرنامج عفوا. طبعا اعزائي المشاهدين يعني وصلنا الى ختام حلقتنا لهذا اليوم من برنامج صوتك وطن. تقبلوا تحياتي وتحيات كادر العمل، الى اللقاء. لا شغل لا عمل، هذا ابن وياي باب الشرطه جاي ادور شغل. يعني شاب بجيبه 1000 دينار 2000 دينار. وعندي من الدولة 50,000 ما ألزم عربانة كفيلك الله.